اشياء اخرى كتواجه المرء في قلبي، حيث كاين فاش كتكون ممثل تتعرض على افكار الاخر اللي هو اما المؤلف ولا المخرج، ولكن فاش تكون مخرج تعبر عن افكارك انت. دابا انا في الاخراج عندك الحمد لله درت واحد مجموعه محاولات سواء في العالم في الخيال العلمي او مجموعه واحد جوج افلام اخرى سينمائيه، ودابا كاين واحد افلام اخرى ان شاء الله مبرمجه باش انني ندير الاخراج، اللي هي كنفكر من خلالها كيفاش انا نوصل ايضا رسالتي انا للحياه للناس للمغرب للعالم ككل في وجهه نظري اللي كتكون مختلفه او متقاربه مع الاخرين، ولكن تبقى وجهه نظري اللي فيها مثلا شنو هما المواضيع اللي كيهموني. مثلا هذه السنه في المسرح درت الاخراج ديال واحد المسرحيه اللي سميتها البلوجه ابواب جحيم، اللي عندها علاقه ماشي فقط بالمغرب ولكن عندها علاقه بالعالم امريكا، علاش تغزو العراق وعلاش الفلوجه اللي هي مدينه صغيره وجميله، علاش حرقوها وقتلوا الناس ديالها. دونك باش ناخذ وجهه نظري انا ماشي فقط وجهه نظري الفنيه ولكن ايضا وجهه نظري السياسيه حول هذا المشكل، خدمت على موضوع اللي بغيت بكل صدق وبكل صراحه انني نهاجم بها امريكا ونقول لهم انتم ما كتسواش، وباش نقول لهم انتم ما كتسواش سندير مسرحيه كبيره ودرتها مسرحيه كبيره وحطيتها ودابا كنديروا بها جوله كبيره في المغرب. هي جينا لمراكش اول ابريل عندنا في القاعده الدوليات، وغادي ان شاء الله بها الخارج مباشره في شهر سبتمبر باش نقول لهم وجهه نظري تجاه القضيه الامريكيه العراقيه. Je suis peut-être chanceux d'avoir tourné plusieurs films étrangers. Un des films étrangers m'ont donné l'opportunité de rencontrer des gens plus intéressants, plus importants dans toute ma vie. Maintenant des producteurs, des réalisateurs, des acteurs très connus. Mais franchement, ça m'a donné aussi la réflexion intellectuelle de penser que l'acteur marocain peut devenir star international. C'est très simple. Et il n'y a pas de secret facile. Donc, il s'y a. S'il s'y a, il s'y a. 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 Thank you.
عندهاش